نهار جديد كيف ما العادة، معكم ياسين اسحاق، vlog جديد. خوكم كيتواجد في تغازوت كيف ما كتشوفوا، الجو هنا يا سلام. دابا حلا فقت غنمشي نضربها بواحد الفطور شي فاعل ترك، من بعد غادي نمشي نسيرفي حيت كاينه الموجه اللي هي. voilà في هاد القهوة المعروفة هنا في تغازوت، في café Surf Berbère اللي كيجيو ليها بزاف ديال الناس من اكادير هنا في الجنوب المغربي. voilà les amis، دابا راه كنفطر بواحد البراد ديال اتاي و omelette. voilà ايوب، ça va خويا بخير؟ الله يحفظك ويجزيك الصحة والراحة. لاباس عليك؟ عاود كلشي هو هذاك. الله يحفظك ويجزيك والله الا tout est bien. اول شيء مبروكه. من بعد ما فطرت غنمشي دابا لواحد ال surf shop ديال واحد الخال ديالي، غنمشي باش نجيب واحد la planche واحد combinaison باش ندخل نتلاح نسورفي هنا في تغازوت. السلام عليكم. وعليكم السلام. Hi, how are you? Good. Voilà انا كنتواجد دابا في ال surf shop ديال الخال ديالي عمر، ها هو. الا جيتو لتغازوت قلبوا على هاد ال surf shop، Atlantis Surf Shop. دابا حلا هزيت واحد البلانشا، هو ال combinaison يعطيه ليا دابا. Voilà les amis، دابا نحنا نازل البحر باش نسورفي. كيف ما كتشوفوا راه كاينه الموجه. Voilà ما كاينينش بزاف ديال الناس كيسورفيو، mais apparemment المهم حنا ندخلو نسورفيو نضربوها واخا هكداك. Voilà les amis، دابا انا كاين فوق البحر كيف ما كتشوفوا. Voilà غنحاول نجد شي مواج. الحقيقة كاين vent بزاف، mais apparemment on va voir. Go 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 go. Voilà كيف ما كتشوفوا راه كاين ال vent بزاف، داكشي علاش الموجه كتعطل apparemment. Vlogging. Yeah. You can actually, huh? Yeah, bye bye. Voilà تغازوت اللي هي كيف ما كتشوفوا. المهم نحاول نجد الموجه كيف ما قلت لهاد سميتو هاد الكاوري، وغادي نخرج باش نحاول نجد الموجه اللي هي البانوراما داك البحر اللي كاين تحت الرملة، حيت impossible تخرج في هاد البلاصة حيت كاينين الجروفه. دابا كنتسنى واحد الموجه. حقيقة عييت اليوم، ما كنتش كنتوقع هادشي في الحقيقة، كنت كنتوقع الموجه غتكون زوينة. المهم de toute façon نحاول نجد واحد الموجه ونخرج. Voilà هادشي اللي كاين. كانت الموجه زوينة في الصباح، mais خوكم راه نعس ما فاق حتى 12 تقريبا، داكشي علاش كنت في الصباح كون كان داكشي يا سلام. تاع ال vent كيف ما كتشوفوا، البحر مرون دابا، داكشي علاش. Voilà الدراري ديال تاغازوت ça va شوية. انا اللي الريح كاين ال vent بزاف، داكشي علاش alors ترون داكشي. دخلت من بانوراما ولكن هادي كانت زوينة في الصباح. ها المهم صحة. المهم حتى العشية. لا انا خويا سوا. So, hi, how are you? Good. Voilà دابا انا كنتواجد في ال surf shop ديال هاد خونا، سميت ال surf shop. عرف براسك بعدا. ابو surf shop تاغازوت، مرحبا بكم. هاد السيد معروف بهاد les t-shirts كيما كتشوفوا. Voilà شحال كتبيع هاد التيشيرت تاع فيصل؟ 100 درهم اخويا. زوينة، شوف الموج anchor جا كاينه في تاغازوت. واه هي داكشي صافي، دخلت ولقيت داكشي مرون تخربيق. Killer Point Search Mystery. ايوا كاين عاوتاني خاص déplacer ليا داكشي علاش. Alors ما لا اصلا تاغازوت عيانه هاد العام كامل كانت عيانه ولا؟ هادشي اللي كاين اخويا ياسين. ها حركة ال business هو هذاك. هاد العام السياحة قليله بحال داك العام اللي فات. دابا كتصور فينا هنايا ما كندير لك لي شهر اخويا، كندير لك لي شهر اش بغيتي مازال. فيصل بسلامه صافي. Bye bye. دابا خرجت من الدار من بعد ما تغديت ودوشت. دابا انا كاين في تاغازوت كيف ما كتشوفوا، الجو يا سلام، قطعه ديال ال sunset. Voilà الدراري، هذا توفيق surfeur مغربي، جنوب المغربي، الجنوب المغربي. Voilà les amis، كنتمنى ان الفيديو عجبكم بزاف. ما تنساوش ديروا like subscribe لهذه القناة باش توصلوا بالجديد. الحقيقة غادي نحاول باش ن partager معكم فيديو كل 2 jours ولا كل 3 jours ان شاء الله. Voilà سلامه.